يقول له يا وجودي وجد من داور الحيلات، صكات بقعة حول دنياه مفترة على 99 من دفعة الشاصات، توه جديد الصنع من منطقة حرة، أول مدينة 2000 هو آخر التسعات من الباخرة مر الجمارك على بره. ريحة الغمارة من حفيز وديكورات يبري نفوس من عن الوقت من ضر الشغل مع التمرين كل السبع ساعات، لو مرنه يومين وافتك من شر الشدة بتنكر مي، صمم على خانات من ضيف ثقل التانك يبدب الجرة، عقب طويل الجوف متنطحن طلعات اللي يعرف الوصف زبله عن الحرة، حط المروت يسار وبداية العسرات شمس الظهر بالجام تتسنها غرة، قام يتحدر ويتسند مع السقطات وحرارته 50، ما يقول محتره يسمع قنيب المروحة غير ما اصوات ولا تشلها ولا تروس غيره، اللي يزره حضر عليه ابليس يذكر زمان فات، يقول غير السكس ما فيه بالمرة، لو قال ما شاء الله واكثر من الايات الله قوي، وبنادم اضعف من الذرة باخر طلوع موصف له من الصعبات، ما ادري وش اللي صار سنة سمع كره، نزل من بير الزيت وارتقت المكرات، حد السبايك قرشعت باخر الصره، طفى بواحد والعاتم بها اللمبات، دق سويت وفوت السلف ما فره، قلبه طواه الهم وجاحته بسكات، يقول ليته يشتغل بس هالمرة، حول وشاف الزيت ينقطع على الاستستات، شاف البلا والهم والعيش هالمرة ب300,000 مدفوعة شيكات من غير 20,000 بالتانكي كره، قطع فلوس وسط جيبه مع الاثبات، عقله يجي ويروح لا شك ما سره، جاب الحطب وسط الغماره على الفرشات اخر تصرف، وسط النار موتره شب الحريق وزاد، عقب الدري مات يبكي عيون اللي يشوفه اللي مر. صح لسانك. يا بيت الحيسون. نعم. نعم. صح.